صباح جديد. أخيراً، أولادي سوف يخرجون قريباً. سأراكم قريباً يا أطفالي. هي يا عصفورة، هل خرجت الصغار من البيض؟ سآتي لكي أزورهم بالتأكيد. نعم، أهلاً بك. ها؟ ما هذا؟ الصغار؟ لا، لقد فقدت صغاري. هاي، ما الذي يحدث؟ لماذا العصفورة تبكي؟ شخص ما سرق بيضها. انظروا، هناك خدوش هنا. مساعدي. اسمع، تسلق الشجرة وابحث وأخبرني إذا وجدت أي شيء. ها؟